كنحلها يعني كناخذ جوج اشرطه من على اليمين وجوج اشرطه على اليسار، وكنحاول ما امكن داك الشريط اللي في الوسط يعني كنعوجو شويه، ولا كانوا شي زوائد في الجناب يعني كنحيدوهم ونضغطوا عليهم كيف ما كتشوفوا. صراحة الطريقة راه ساهله بالنسبة للاخوات اللي يعني يلاه اول مرة غيصاوبوا الشباكيه، يعني شريط فوق شريط كنبقاو نقلبوا. يعني كما قلت لكم كنهزو جوج اشرطه من على اليمين. يعني كيف ما كتشوفوا انا درت معكم ثلاثة ديال الشكوله باش تكون الطريقة واضحة. صراحة راه ساهله، وبالنسبة للاخوات يعني اول مرة كيصاوبوا الشباكيه.